صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم بخير؟ ان شاء الله تكونوا كلكم بخير على خير في احسن الاحوال. مرحبا بكم اليوم فيديو جديد، نهار جديد. صافي هنا راه بدا البرد عندنا. دابا تقريبا شي 10 ديال الصباح. فقنا قلنا شنو نديرو ما نديرو. قالت لي يلاه هكا نمشيو نفطرو برا. عندك مؤيد؟ المؤيد مازال ما مشاش يقرا. مؤيد، قلت لكم مؤيد مازال ما مشاش يقرا. قلنا شنو نديرو باش نفطرو برا مع كاين البرد. قلت لكم دابا بدا عندنا البرد صافي. Obrigada. قلت لكم واحد الجو زوين، ما كاينش الشتا ما كانتش الشتا بالليل، جو زوين. فقنا الصباح قلنا يلاه نمشيو نمشيو مع البرد، قلنا يلاه نمشيو نفطرو شي قهوات كاين 5 5. ايوا المهم دابا حنا دخلنا لواحد المحل كان يلاه فتح جديد، ولكن ما كذبش عليكم انا علاش جيت لهنا معنا. دابا جيت الكافي غير كانت طلعت ليا بان تيبيعوا كرواسون، وتقريبا من نهار جيت للبرازيل في هاد المدينة ولا شي مدينة قبل ما عمري شتي كرواسون كتحمر الوجه. لا علاقه، لا علاقه، والله الا عرفتي ديك ديال 2 دراهم ديال المغرب، لا ما كاينش، ما لقيناهاش. وعرفتي توحشتها، والله الا توحشتها. ايوا هنا طلعت ليا بان كيبيعوا هذه، قلت لكم هاد المحل جديد. ايوا قلنا نمشيو نفطرو، ودايرين صراحة دايرين كافي زوين، داير داكشي واعر. دابا نصور لكم التليفون، نصور لكم المهم داكشي كيفاش و صافي ونخليكم معنا حتى الاخر ان شاء الله. هانتوما كما شفتوا البنات، تقريبا هاد الكرواسون ما عمري شفتها هنايا. منين جيت تقدر تكون شي مدينة اخرى ولا، المهم انا في بلاصة فين كاينه راه ما كايناش. توحشتها بزاف، تقريبا راه عامين دابا راه ما كليتهاش. ها كما شفتوا، وهذه اللي خدا مؤيد، خدا كرواسون بكيت كات. شحال داخل؟ ها شوكولاتة مؤيد. المهم دابا البنات حنا نفطروا وفي الاخر نقول لكم كي داير الكرواسون، شحال ديال المغرب ولا لا علاقة حتى هي. المهم باش ما كان نقول لكم. المهم البنات من بعد ما خرجنا من هكا من الفطور مشينا دينا مؤيد la crèche. كانت عندو واحد الحفيله، كانت عندهم هكا مسابقة في la crèche ديالهم، الاباء والامهات مع ولادهم، يعني كلشي جا. كل واحد اشنو كيختار، شنو المسابقة تبغى يختار. هكا اختارينا حنايا البلاصة هكا كتبني هكا الدار بالكرتون وتصبغيها وفي الاخر هكا تطلع دار زعما. صافي كانوا الاولاد كيتكلفوا بالتلوين، يعني ما يقدروش ما يلصقوا هادشي بالكولا ولا. وصافي. هنايا كما تشوفوا اختكم مضاربة مع مؤيد، كنوري ليه. صراحة عندهم هنايا التعليم زوين بزاف، صراحة زوين بزاف بزاف والله العظيم. يعني كيلقاو راحتهم، حتى الدراري هما كيبغيو يمشيو la crèche، يعني هما كيحببوهم في المدرسة والله العظيم. المهم صافي، يعني ديري لهم، موفر لهم كل شيء في المدرسة ديالهم، كل شيء موفر. صافي، هنايا كان مشينا حنا كاملين. صافي، كل واحد باش تكلف. كما قلت لكم من المسابقات، يعني راه يعني حتى البرازيليات هكا كي مع ولادهم في الاخر تيختاروا الدار اللي زوينة ولا. المهم هما دايرين هادشي غير les activités وصافي، غير باش هكا يحسوا الاطفال، يعني يخرجوا شوية من يعني الوالدين معاهم وصافي. صافي، كما شفتوا هنايا غادي نبقاو نلونو. صافي، تقريبا وصلنا للمرحلة الاخيره، يعني صافي كملنا. صافي، المهم نخليكم مع الفيديو حتى الاخير ان شاء الله.